وياكم اليوم انا انا ونور. عزمتكم. ايه، راح نعزمهم على عصير. لان الجو حار. ونورة اليوم راح تعزم الشباب على عصير على حسابها الخاص، هي ومودة، من بنقرها الخاص، يعني من فلوسها انا بعد ما الخاصة. ادفع، خايف على الفلوس. وهذا خايف على فلوسه، اليوم تعور هذا برجله. أنا ما وسدوا الباب وخلنا ننطلق للمحل نشرب عصير، يلا. الى المحل. يلا. نزل. ذولا فتحوا الباب ملاعين، ذولا نزلوا. هذا مصاب برجله، الحمد لله على السلامة يوسف، ما تشوف شر ان شاء الله. خير، منو هاي؟ بالحرب انصابت طلقة؟ ايه، بالبابجي. لا يا بوبجي، عمي مقاتل هذا. انضرب برجله هنا تعور، الحمد لله على سلامته. وين سويت يا بابا؟ منين الطريق نورة مودة؟ منا. منين منا؟ عين الطريق. وصلنا الى مفترق طرق، من هنا طريق ومن هنا طريق. مودة تقول منا، يلا منا. احكي لكم قصة، كانت اكو امريكا والعراق حاربني ها. اوقف، لا تعبر، لا تعبر حمودة، لا حد يعبر. بس احنا فزنا. منين الطريق؟ يلا. بس احنا فزنا العراق. ايه، من هنا الطريق، من هنا. يجب ان نستعين بالخريطة. قف، خريطة خريطة خريطة. اين الخريطة؟ منا منا. منا او منا الخريطة؟ منا منا. يلا منا. اختاروا الطريق على الجهة اليمنى، هيا بنا. من هنا يقول حمودي. حمودي لا تركض. قفوا قفوا قفوا، الخريطة تقول أمامنا طريق للعربات ويجب أن نتخطاه. كيف نتخطى الطريق؟ قف مودة، كيف نتخطى الطريق؟ أن نمشي شنو؟ بحذر. نعم. وأن ننظر من أين؟ على اليمين واليسار. هيا بنا. منا عندنا طريقين. أين هنا؟ منا او منا. حمودي يقول منا طريق ومنا طريق، وين الطريق الصحيح؟ من هنا الطريق، من هنا غلط، هاي بيت الناس. عمل. من هنا طريق. لا، مو هنا، ما لا لا لا، من هنا طريق. من هنا غلط يا صديقي، ومن هنا غلط. لا، انتظرونا، سوف نصل ونصور لكم من جديد. أم من هنا؟ ويقولون من هنا. هيا بنا. أين الطريق؟ أين أتيت بنا يا جابر؟ طبعا نحن نمشي الآن في طريقنا إلى محل العصير. حلزون. أين الحلزون؟ هذا حلزون. ليلا سنيك. أمر اللي وايد الله ليلا سنيك، ما يصير واحد يدوسه. ميتة ميتة. أكتادي أكتادي. ميتة، يلا امشوا. الله يرحمها. مودة تقول الله يرحمها، يلا امشوا. بابا أختك وحايش. يمي امشوا. يا لون مودة. يلا. يلا حمودي، شو تريد؟ هذا ما هو شغل. هذا مخلص بيبسي، مخلص هذا والاصفر. خلي لك اثنين اصفر وهذا، يلا. يلا خذ. هاي على حساب نورة. نورة انت عازمتهم؟ انت تعطيني فلوس نورة ومودة، انت تعطيني الفلوس. ايه. بالعافيه ان شاء الله. الله يعافيك. نفسك. هو نفس الشيء ما. مؤدة طيب؟ قوطة هذا مو عصير. يلا بالعافية. هو عصير شوية. ايه يلا على المود اصوركم. يلا يلا بالعافية حبيبي، شكرا. الله يسلم راسك. يلا. لا يطيح لا يطيح عصيرك. برد. بردتي بارد؟ شلون العصير؟ طيب؟ ها؟ ايه شلون العصير؟ اوه حيل بارد. حيل بارد. حمودي شلون العصير؟ بارد؟ مشكورين مشكورين نورة مودك. تعالوا. ما حبيته. استاذ يوسف شنو استاذ جابر شنو شعورك وتشرب انت هسه بارد بالجو الحار؟ يجنن. وانت شنو شعورك؟ يجنن بس قاعد يطلع منه ثلج. حمودي شنو شعورك؟ Bro ولا انت bro؟ لا حار. حار. وانت شنو شعورك؟ يجنن ويخبل. انت شنو شعورك؟ 10 من 10. مو جيد. مو جيد بس هذا مو جيد. وانت؟ طيب وحلو. Okay بالعافيه. منورينا حبايبنا وقاعدين بالشمس لان يشمسون هم الوليدات. يلا حمودي وياهم هيك رفعوا. يلا. لا تنسون ال like، لا تنسون ال like، عليكم ال like، عليكم الاشتراك، وتفعيل الجرس، واكتبوا التعليقات ام عجبكم الفيديو او لا. وطعمه خرافي وقيمه 10 من 10 يا شباب.